من البريد المركزي والجمهور الغفير الذي يستقبل بالأعلام الوطنية هؤلاء الأبطال الذين صنعوا التاريخ مرة أخرى وكتبوا سطرا آخرا في قاموس التاريخ الكرة الجزائرية الحاضرة بعد ملحمة خيخون 82 والمنتخب الوطني الذي حقق فوزين ولكنه لم يتأهل بعد ما حدث بين ألمانيا والنمسا، والفيفا تراجعت عن في وهذه الصور. نترك الجمهور مع اللاعبين. اليوم نرملوها، ما ناكلوش الشربة، ما ناكلوش البوراك، اليوم الرب. هيا هيا يا خويا، شحال راه شاب الجزائر، خمسة في عيني الحساد، خمسة في عينيهم، ولادنا الشابين عليهم، عينيهم مفروقة، رجليهم طوال، فحولة، ما يولوش اللور. ربحنا روسيا ونزيدوا ألمانيا، ما ناكلوش الشرطة، نقعدوا هنايا. يا والشربة والبوراك حرقوا ألمانيا. هام جاو هام جاو هام جاو شبان صغار. يا سي محمد، يا سي محمد، اجبد شوية، بدلوا العقلية. خسارة ما طحناش مع فرنسا، خسارة. لو كان طحنا مع فرنسا نهلكوها، la tour Eiffel نعوجوها، شونزيليزي نريبوها. حنا عندنا علي la Pointe، حسيبه بن بوعلي، بن بولعيد، عندنا صبانه، وعندنا l'Algérie. 1 2 3. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، شرفتونا بلادنا. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، شرفتونا بلادنا. الشارع يا بلاد علام الرجال، جيبوها يا الولاد، ان شاء الله يا الولاد. على بالكم لو كان ما يحلوش طريق راح يروحوا من هيك. ها شو ما حبوش يحلوا طريق يا رجال. نعم، هذه الصور تأتينا من بريد المركزي، تنشيط من طرف المغنيين وكذلك هذا الجمهور الذي هو فرحان طبعا بالنتيجة. علي اليوم ربما رايحين يفطروا في الشارع الجمهور الجزائري. باش تعرف l'Algérie اليوم جيبوا نار، يموت عليها، يموت على الفريق الوطني. جيبوا نار كما قلنا من قبيل، اسمه اللاعبين هذو شرفوا الكره الجزائرية والمسؤولين، ال staff technique اللي كان في المستوى، staff médical، la fédération ثانيك اللي عملت كبيرة راسها. نعم. حاج روراوه اللي عطات كل الامكانيات للفريق الوطني. ودوك بعد النتائج هذه نجم نقول ان فريق اللي عنده مستقبل، لان ما وجد نبقاو في قال جوزنا كنا كاس العالم، درنا مباراة كبيرة مع المانيا، معناتها نجموا نديروا ما احسن من هذا الشيء، ولازم نحضروا كما لازم الحال كاس افريقيا. وما نقول لك فزنا بكاس افريقيا، درنا 82 فزنا ضد الالمان وربحنا deux matchs، هادو راهم داروا خير. هذا داروا خير، فازوا بال لا، فازوا، تاهلوا، حتى اللاعبين ما نساوكمش، يعني ما نساوش جيل 82، وقال لك احنا حققنا نتائج طيبه، ولكن لا ننسى ما حققه منتخب 82 وكذلك منتخب ماذا بينا احنا نكونوا مثال لهم كما هما يكونوا مثال للجيل. الجيل الجاي ان شاء الله. donc قلت لكم جازوا كاس العالم في التسعينات، فزنا بكاس افريقيا في الجزائر. واش لازمنا نديروا؟ نترشحوا لكاس الافريقيا للمغرب، وان شاء الله نفوزوا خارج ملعبنا، خارج بلادنا. على ذكر كاس افريقيا يونس، هذا المنتخب الذي حقق نتائج بالمونديال تاهل الى الدور الثاني، ربما الفرصة له، خاصة ان المنتخبات الافريقية ستحسب الف الف حساب لهذا المنتخب في المغرب 2015. توفيق راه انه يكونوا مباراة اخرى.